رجعنا لكم في لاباس باش نحكيو شوية فن، نبعدوا شوية على السياسة وعلى المشاكل، باش نحكيو على ايام قرطاج السينمائيه. ضيفه شرف في الايام، نجم نقولوا فرحانين لان توحشناها ولانه عندها صعود صاروخي كبير في مصر. توا عامين تالي ولات من نجمات الاولانيين اليوم في مصر. سعداء باستقبال درة زروق. درة. أهلا. عسلامة. سلام. مرحبا بك. عسلامة. ça va؟ وبيك، يعيشك. درة زروق، جمهورنا يحب يسألك، لاباس؟ الحمد لله، انتم لاباس؟ Bon، هي لاباس كلمة تونسية معناتها ازيك. هاي. باهي. درة زروق، فرحانين، توحشناك ساعة. انت تفسر لي اريد في تونسي، ترجم لي فيه، مازلت نفهم برا. توحشناك برشا. يعيشك. عندك معناتها الطل يظل زيارات سريعة لتونس، صح؟ زيارات سريعة ديما باش نشوف surtout دارنا، الفاميليا، الصحاب، هكاك معناها. Donc انت انطلقت من تونس، معناتها ممكن توا بدينا نفهموا في ال recette نتاع النجاح في مصر، يلزم واحد يمشي لهم ناجح في تونس، معناتها يمشي عنده اعمال مش De préférence. اي، donc انت من توفيق الجبالي مجنون في السينما التونسيه، افلام عالمية من 2007 تقريبا، ادم، ريان، العار، طيارة ورق، زي الورد، هي فوضى، جنينة الاسماك، الاوله في الغرام، الكلاشينكوف، لاخرها فيلم مع احمد السقا، برشا افلام هما تبارك الله. فما اسمه أفلام بابا. عديتهم شوي، أي، بابا الأخراني. عملت تقريبا 15 فيلم في مصر. اي صحيح. 15 فيلم في مصر. ما نعرفش، فارس احلام زاد فيلم بطوله جماعيه، فما بابا مع احمد السقا، هذوما الاخرانيين. فارس احلام مازلنا ما صورناهش. اي، معناتها هذوما الاخرانيين المشاريع. اي، اخر مشروع معناه اخر فيلم كان بابا، تعرض في les salles de cinéma ونجح. واحنا تفرجنا فيه piraté في تونس. شفتوا piraté bien sûr. كالعاده. C'est une comédie، معناها فيلم romantique comédie. وعندي فيلم مصور قتيل زاد باش يتعدى في المهرجان القاهرة السينمائي، هو وفما فيلم تونسي. باب الفل. باب الفلا زاد، هذوما في مهرجان القاهره. Donc مصور قتيل صورته عام الاول، لكن باش يتعدى اول عرض ليه في مهرجان القاهرة ويكمل من بعد مع اياد نصار، voilà. هذوما العار، ريان، ادم، هذوما les succès الكبار الكبار. وزي الورد هذايا مسلسل يمكن المصاروة يحبوا يكسروا به النوعية الجديدة اللي هي التركي معناتها مسلسل اللي فيه برشا اجزاء، يظهر لي معناتها خذا succès كبير، ما ياخذ succès كبير، معناتها لازم يمثلوا فيه كل مزيانين ويلزم بالحق معناتها يعني كانوا حاسينهم المصاروة حبوا يغلبوا الغزو نتاع الافلام المسلسلات التركية والكوريه. اي، علاش ليه كوريا؟ Justement معناها المسلسلات التركية ولات عامله غزو كبير ياسر، 100 حلقه، 120، 200، معناها شيء كبير. Bon، انا je suis pas pour الحكاية تطويل ياسر، خاطر تطويل ياسر تمسات، معناها تولي 120 و200 و300. تمسات عندنا احنا العرب اكثر، نفدوا في. هما هي c'est une technique، هما ما عملوهاش الاتراك، هي soap opera هذه موجودة معناها في العالم الكل. قبل كانت تتفكر واحنا صغار المسلسلات المكسيكيه. كانت لا، كل اسمه Amour gloire beauté في فرنسا 2 عندي 20 سنة قعد. اي، قبل كان برشا ودالاس قبل، معناها هذه c'est un genre موجود في العالم الكل. تركي الحقيقة الاتراك عملوه بالكدا، يعني عملوه اتقنوه، لكن فما قلق وفما ملل وفما تطويل وفما هذاك الكل. Bon، انا تجربه زي الورد اللي عجبني فيها 60 حلقه، 60 حلقة مجدودين فيهم des événements، فما احداث، فما un style جديد، un style un peu différent من اللي عملته انا قبل زاد غاديك، que ce soit ريان، العار، ادم. اليوم بالحق درة زروق في ظرف قصير معناتها record عملت درة التونسيه، وليت نجمه كبيره. تو نحكيو علاش، اما في ايام قرطاج السينمائية جيت تعمل دوره، ذكرت فيلموك الاولاني هي فوضى كي عملت دوره في الايام سنة ولا؟ اي، ذكرت برشا ذكريات مع الفوضى. انا حبيت ندور. لا لا، معناتها والله يجي نقول لك توحشت شوية فوضى وجو هكا ودزين الحقيقة لا. فيلم ما يبداش. حاجة معناها توجع القلب اكثر، معناها تحزن مش ما تفرحش. اللي انا جيت لل JCC، d'abord نشكرهم اللي هما وجهوا لي الدعوه، ادارة ايام قرطاج السينمائيه، وجيت باش نحضر، باش نتفرج في افلام، باش نشوف المهرجان، باش نكون موجوده، خاطر كي انت يستدعوك في البلدان الكل في مهرجانات وتمشي، ما تنجمش بلادك تستدعوك ما تمشيش، بالعكس معناها يلزمك تكون موجود. Donc. ما نجمش نقول، معناها ما نحبش نزيد نقول اكثر من اللي تقال، والناس الكل قالوه، والاعلام قالوا، وانت قلتوا وغيرك قالوا. اللي الحقيقة c'est un peu décevant، فما فوضى كبيره، فما مشاكل كبيرة ياسر في النواحي. فيلم ما يتعرضش خاطر ما لقاوش الكود، ما حكيت. فما برشا برشا حاجات. برشا حكايات. برشا حكايات، ويظهر العبيد عرفوهم. انا نتمنى معناها نقول اهم حاجة اللي احنا نستفيدوا من الاخطاء نتاعنا. احنا قاعدين رجعنا شوية بالتوالي في ايام قرطاج السينمائي، يمكن على خاطر البلاد شوية داخله بعضها. معناها peut-être نستفيدوا من اخطائنا الدورة الجايه، que ce soit ايام قرطاج المسرحية ولا السينمائية ولا اي مهرجانات. احنا ماذا بينا معناها نتشرفوا ديما ببلادنا ومهرجاناتنا، ونحبوا ننافسوا ونحبوا نكونوا هو مهرجان دولي، معناها لازم يكون في ال niveau le minimum تاع المهرجانات الدولية والمهرجانات العربية والافريقيه. ما يجيش نوليو احنا ما نجموش ننافسوا حتى المهرجانات العربية والافريقيه، ما يجيش احنا كتونس نوليو اقل من مستوى اللي موجود في العالم العربي. عندنا احسن جمهور، عندنا جمهور cinéphile برشا. ماشي تجري بعد مهرجان القاهرة السينمائي زوز افلام باب الفلة كما قلت، مصور قتيل، واحد فتاة شعبيه، واحد طبيبه نفسيه. انت مثلت في باب الفله، donc باش نسالك سؤال بديهي: قداش سوم كيلو فلفل حلو في باب الفلة اليوم؟ ما نعرفش الحقيقه. قداش خليته؟ ما تعرفش؟ والله قداش خليته زاد ما نعرفش، خاطر عمري ما شريته انا من غادي، اما يظهر لي كل شيء غلي. اي ب 18. انا كنت نقول لك دينار حاجة هكا ولا 18. لا لا، 18 دينار تو ما عادش تجيب لك حتى شيء. فوق ال 15 عمل تلفزي، اكثر من 12 فيلم يظهر لي مصراوي، خمسة تونسيه. كيف في المسلسلات دور اللي طلعك الريان، العار، هذوما معناتها اللي صحيح، معناها قبل المسلسلات اللي قبل تشافوا كل شيء. bon، فما اللي نجحوا، فما ما نجحوش برشا. يمكن مسلسل مع يسرا خاص جدا بدا عمل succès باهي، ومن بعد العار الحقيقة هو اللي نجح برشا، عمل نجاح كبير، عمل اعلى نسبه مشاهده. التوا يتعرض ديما يتعاود، الدور اللي فيه الناس تاثروا به برشا، donc دخلت لقلوبهم. حسيت انا مع الجمهور فما فرق حتى مع الجمهور المصري والعربي. قبل كانوا يعرفوني، يسلموا علي ممثله، بعد ولاو يحبوني، ما فما يعني حب اكثر. باختصار ملي عملت العار نجحت في مصر. ريت كيفاش؟ لا، ما عملتش العار، عملت مسلسل. مسلسل العار، سامحني. والريان aussi. الريان. باش تنجح في مصر لازمك واحد تخش كبير تبقى كبير، معناتها تبدا مع يوسف شاهين. مش مع اللي. تبدا من باب. كان تبدا عرض، تنجم تكون دور صغير، تنجم تعدي حياتك كل في الادوار الصغيره. نجم تعدي حياتك كل في الادوار الصغيره، حتى كان تبدا بالكبير. راهو هي الحكاية اني انت تثبت روحك عندك امكانيات كممثل من الاول، تنجم تجيك الفرص على خاطر والله طفله معناها باهيه، حليلتها، ما شنو، tout ça، mais c'est pas suffisant. بعد تولي انت تمثل مع ممثلين كبار وممثلين محترفين، مع مخرجين و des scénaristes وكل، معناها يلزمك يا تثبت روحك وتكون ممثلة بالحق وعندك موهبة وعندك ما تقول، والا باش تظهر معناها فيسع فيسع كهو، ولا تقعد حياتك كاملة كما تقول انت في ادوار صغيره. معناها باش توصل لل étape اللي انت تحب عليها وتحقق الهدف نتاعك ولا تحقق مكانه كبيره، يلزمك تفك بلاصتك. اي، جاوبني بنعم ام لا: باش تنجح في مصر يلزمك واحد ما يلزمكش تجيهم نكره، لازم تقول لهم انا كنت نجمه في تونس. مش لازم، هو de préférence. باش تنجح في مصر ما يلزمش تلصق فيك تيكيت الاغراء. bien sûr. ما يلزمش تعمل علاقات شخصية وتتسمى على منتج دون اخر. لا. لانه ما يلزمش، يلزم في نهارين تتعلم الطيب حمام محشي والملوخيه بالارانب. طيب مش لازم، اما تتعلم تاكلهم على الاقل. ولا حتى ما تاكلهمش تقول ما بنهم. لازم تقول ما بنهم. اي voilà، يلزم توالف بالزحمه. اي. يلزم ما تكونش عندك كلمة، موعدنا الساعة 10 بعد 12 بالضبط. تصدمت من الأول. مش ديما، مش ديما. جاي من تونس ومنظمين الغادي. منظمين ليه؟ غادي المواعيد معناها. طبيعي، معناتها نتقابلوا. والله يجي نقول لك اي نتقابلوا، ذيك نجموا ما نتقابلوش جمله. لازم نعملوا on fixe un rendez-vous و on s'appelle قبل ال rendez-vous pour confirmer و pour confirmer الوقت بالضبط والبلاصه بالضبط باش ال rendez-vous يطلع بالضبط. اما انا وليت كيفهم ووليت اكثر زاده، معناها نخليهم هما يستناوني، نزيد نخلط. لا، هذوكم حاجات النجوميه، واحد هذوكم فازات. لا، اما نقول لك في ال tournage ما فماش، راهو هذا tournage وقت. ما فماش، معناها يلزمك عندك les heures de tournage ويتبعوا معاك. هكاك سمعتك تخيب عند المنتجين. تولي باش تنجح في مصر ما يلزمكش تتعرف على برشا توانسه، خاطر غادي ياسر غيره وتوتويت. Sans commentaire. مانيش جاي نعمل مشاكل. باهي، نحب نعمل لك اختبار، اش مازلت تتذكر من تونس. باش نعطيك حاجات تصير في تونس، قل لي صحيح ولا لا. باهي. في تونس وقت اللي تخسر المكشخه جمهور l'Étoile يفرح، وقت اللي يخسروا l'Étoile جمهور المكشخه يفرح، صحيح ولا لا؟ صحيح. التونسي شعاره وال club زاد. اي كلهم في بعضهم، معناتها شميتيه. معناتها التونسي شعاره اخطى راسي واضرب، صحيح ولا لا؟ صحيح. التونسي نبار على الاخر. على الاخر. التونسي يدخل الخدمة 8، يخرج من داره 8:15 ويتعدى يعمل قهوه. اي، وكاسكروت زاد. اول يوم في السنة الدراسية يقولوا لنا نص ورقة وعرف بروحك، اسمك ولقب ومهنه الاب. ال fiche هذيك أي، ما ال fiche. ننساهاش أي. التونسي قبل كانت هوايته المطالعه، واليوم هوايته جني الزيتون. Dernièrement. اه، تبع انت قاعده. اي، نتبع quand même. الكسكسي بالعلوش لثمانية من الناس، حسب امك صنافه، قد تحط فيه من غرفة كبيرة طماطم؟ ما نجمش نكلم ماما. صديق. نكلم لا، سهلة. صديق. سهلة. كسكسي. ثمانية من الناس. كسكسي بالعلوش. ايش نقول لك، انت باش تفضحني قدام العباد اللي انا مش تعرف تطيب. En plus ثمانية من الناس عمري ما عملت ثمانية من الناس، معناها نعمل حاجة quantité صغيره، donc نتخيل مثلا قد ايه؟ يقول لي زوز. زوز. زوز، ريت قلت انا قبلك. صح. التوانسة يكرهوا نهار الاحد العشية ويقولوا عليه ثقيل ياسر. اي، نهار الاحد كله ثقيل. التونسي يحب الطفلة متفتحه كي صاحبها، ويحبها محافظة كي باش ياخذها. Bien sûr. الموظف التونسي يفقد طموحه كي يترسم، والموظفه تفقد مردودها كي تعرس. صحيح. الشاب التونسي يمن انه الحب في الكتب. ليه؟ علاش؟ لا، مازال شويه. الشاب التونسي. الشاب التونسي ما يؤمنش بالحب جمله. ما عادش تامن بالحب جمله، هكاك. في تونس المرأة يخطبها واحد وتبات عند واحد، ما عادش يخطبوها 1000 وتبات عند واحد، ما عادش فاهمها برشا معناتها. يمكن. وفي تونس الفلوس إذا تغدى ما عادش تجيبها الرجال. الفلوس اذا تغدى رجال تجيبها، ولات ما عادش تجيبها الرجال. ما عادش يجيبها حد. باهي. مشيت على روحي. تبدلت عليك تونس؟ احكي لي معناتها. والله شوية، مش برشا. بعد أنا الثورة. راهو ديما نمشي ونجي وكل، حتى من بعد الثورة directement جيت، زاد صارت ثورة غادي، donc j'étais entre les deux. فجعة بعد الثورة يظل تفجعت. فجعة هي. تفجعت على داركم. تفجعت على دارنا، خفت عليهم. عملت message على تويتر ولا وين وقتها ال contact؟ فما نهار ما لقيت، معناها d'un seul coup نلقى روحي نجم نتحصل على وقت قصوا عليكم الانترنت ولا قصوا لا، مش التليفونات؟ قصوا، مش قصوا، قبل القصان قبل نتاع هذاك، التليفونات. هذيك جينا غاديك هما في مصر. تفجعوا عليا وقتها، مش انا تفجعت عليهم. ليه تفجعت عليهم؟ ما نجمش تحصل عليهم، وانا tout le temps كنت نتبع في اللي صاير وكل شيء، وصحيح surtout من الاول حاجة جديدة علينا complètement، معناها ما عشناهاش قبل، وخفت عليهم شويه. ومن بعد لقيت برشا جاوبوني من صحابي، من ناس يكونوا مني، طلبوهم وتهناوا عليهم وطمنوني، معناها قالوا لي ça va كهو. باهي، درة زروق، قبل احنا حكينا كيش تنجح في مصر، فما امرأة كبيرة تحب تنجح في مصر واليوم جاي باش تستشيرك. نستقبلوا مع بعضنا بسام الحمراوي. بعد ما شاب هزول الكتاب. لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ والله خليت الكشكشي على الواحد هذا يا اختي، حطوا فيه ثمانية مغارف هكا، انا تبع فيه. ثمانية مغارف مقرونة وليت ما عادش. لا لا، مش مقرونه، ما كشكشي، انا مشخشخ شويه، شاشي يحب هكاك، الله غالب. ربي يعطينا خير الضحك يا ربي. يا شنو، لاباس عليك؟ شنو؟ لاباس، الحمد لله، لاباس، لاباس. انت فيك مسلسلاتك الكل نتفرج فيها. يعيشك. هو كل افلامك الكل نتفرج فيها، لا تنتهرك بالبوني انا شاش، هو يقول لي انا نحب نتفرج في الماتش، يقول لي لا ما نتفرج كان بيتر. اي، يعيشك، يعطيك الصحة. قال ايش فيك انا الحب ايش، اما من اللي شافك انت تمثلي في المسلسل وليت نتعارك انا وياه، وليت تغير بصراحه. واه، علاش عاد هكا؟ بنتي ولا مسيح عامل لك بوسترات حاطه هكا حاله، ريت لك وفاء انت بوستراتك انت، قلت مش ما دام حتى انا نحبها مش. ما يسالش، خليه. قضية نتاع طلاق. قولوا لي عادش عامله فيما تسمعيني، انا راني المصري كل حفظته، انا بتكلم مصري قوي قوي. ايوه، انا كل المسلسلات المصرية حفظتها عن ظهر قلب، والله العظيم، والله وما تحلفنيش، انا حافظاهم كلهم، الافلام كلهم، كلهم كلهم حافظاهم والله العظيم. هكا مالا تلقى مستقبلك غادي. اه طيب، انت ساكنة فين في مصر؟ انا ساكنه، كنت في المهندسين وليت في الزمالك. الله، انت زملكاويه؟ لا، اهلاويه. اهلاويه. تحبي الاهلي، تشوفي الترجي هيعملوا فيك لا. إيه؟ نحب الترجي اكثر من الاهلي. اه طيب، طلعت ايه، ايوه. ايش طلعت؟ ما طلعتش ولا حاجة ولا حاجه، انا بتكلم معك هيك وبرا. اسمعي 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 اسمعي، انا هطلب منك خدمه. انا سيبت الكسكسي على النار وجيت لك هنا اوام، اوام. بتكلم مصري وبتكلم لغات وبتكلم كل حاجه. انا بصراحه جاي لك في طولك علشان تشغليني معاك. انا بصراحة عاوزه ابقى نجمه قد الدنيا في مصر واكسر الدنيا كلها. اي، علاش ليه؟ اه، اسمع. علاش ليه؟ انا حاسه بواسطه بواسطه، عايزه واحد يدزني، اسمه زقني زقني، عايزه واحد يزقك، آه. ايوه، يرحم ايه، يرحم والديك. ايوه، تزقيني بس تزقه كده ناحية الزقازيق وانا هطلع نجمه صاروخ كده على القمر، والله العظيم. ونفسي برضو تعرفيني بكام مخرج حلوة كده، واحد ولا اتنين، والله العظيم. اسمعي، انا ما عنديش حتى مشكله، انا ممكن امثل مشاهد سخنه، ما يهمنيش. اسمعي، ولو عايزيني البس ميني منين يا حسن، منين يا حسن، حوار ايه ولا انا ما عنديش اي مشكله. انا هو اسمه ايه الممثل الحلو اللي الشبيبة اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ أنا هو. الواد أنا هو من- احمد. أحمد السقا. احمد السقا، انا مستعدة امثل معاه كل الادوار الساخنة كلها، امام الكاميرا وراء الكاميرا. ما يعملش أنا أدوار مستعدة. ساخنة هو. تعال، انت شفتيه منك ليه؟ اي. شفته. وقرصتيه كده؟ ليه ما قرصتوش؟ يعني هو حلوة يعني. حلوه. تعالي، انت عندك نمرته؟ عندك نمرته؟ اي، عندي، نعطيك النور. تعالي، قولي لي قولي لي. اما انت كبرت ترى على الشيء لا. هذا. ليه؟ لا، أنا مازلت لسه صغيرة. بصي. تعمل new look ملا. بصي، ولا تعمل؟ انا بمثل واغني واطبخ كسكسي خير منك واعمل كل حاجه. إيه، وريني وأحب تمثيل، أغاني وريني تمثيل. الفنانة روبي كلها. طب ليه بداري كده ولا بداري كده؟ انا بداري كده ولا بدا ايه هيامي؟ شفتي؟ انا لسه في مدارك العقلية والصحية دي لازم كلها. تعرف تمثل عاد، مش لازم تغني. تعرف تمثل. أنا مستعدة إيش نقول؟ أمثل. ما تحشمنيش غادي. إيه؟ لازمك تعرف تمثل. أنا تمشي بس- تعرف تمثل، معناها تستيني، اعملي لي تتكلم اختبار. بالمصري مليح ويصدقوك اللي انت مصرية في الدور وتمثل مليح. باهي. يواتيوك، تنجم تعمل ادوار نتاع سعودية مثلا، ادوار نتاع بنت بلد هكاك يواتيك، ام تطلع ام. درة درة، احنا البرفان بتاعها حلو قوي، حلو قوي. درة، احنا باش نتستيوها. أي. يلا، عندك rôle، هي انت شنو باش تمثل؟ شفتولنا. انا همثل دور البنت. شنو البنت؟ انت الام عاد ولا لا لا. البنت؟ انا البنت. هكا توا، هكا ظهر لك انت. انا هدور بس. باهي، اعمل دور البنت. ما زلت اعمل ترنكوشة دور أوي. البنت، باهي نعمل. طيب، انا همثل دور البنت، انا بقلده خالص. باهي. طيب. باهي. لحظة. مسلسل البنت الصايعة اللي مش لاقية حاجة تاكلها الساعة 5 الصبح، الجزء الثاني، أكشن. رحمك الله. لا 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 لا. لازمك تستانس اكشن هذيك معناها. أكشن معناتها باش يبدا التصوير. التصوير. انا طلعت المخرج هنا دلوقتي. أكشن. الله يرحمك، قول. انت كنتي فين؟ انا كنت بذاكر مع واحدة صاحبتي يما. ايه ده، بتذاكري للسعادي؟ ايوه، بذاكر للسعادي. من طلب العلا سهر الليالي يما. ومين صاحبتك دي؟ انا اعرفها؟ صاحبتي اللي عندها العوامه يما. اللي عندها العوامه ولا عندها شنب اسود؟ اه، هي صاحبتي عندها شنب اسود صحيح، عشان قصتها مع خطيبها ما بقتش لاهية بروحها، يعني فيها ايه؟ بقول لك ايه، اسمعيني يا بنت، انت ما عادش فما خروج من النهارده. ما عادش فما خروج من النهارده؟ لا يما، ده انا عندي ثانوية عامة السنة دي. ما فيش ثانوية عامه، هتقعدي في البيت. انا هقعد في البيت؟ بصي بقى، انا هنتحر، والله العظيم هنتحر لو ما خرجتش اذاكر مع صاحبتي، وانا هشرب مية معدنية يما. اوعي تعملي كده. هشرب مية معدنية والله العظيم. يا لهوي، بنتي بنتي حبيبتي، سناء سناء سناء. تحية لبسام. عجبك في التمثيل ولا لا؟ هايلة هايلة هايله. هايلة. اما كوميدي، مثل كوميدي لا. احسن. انا همثل دراما. دراما؟ لا، فك عليك من الدراما. بصي، انت غيرانه مني، انت غيرانه مني عشان انا اجيب روحي خير منك، مش لازم. سلام عليكم يا نوفل. تحية لبسام الحمراوي. اسمع، مفاجاة عملتوها لي. كل تعرف بالحق معناتها حلم انهم ينجحوا الممثلين في مصر. معناتها الناس يقولوا لنا كل طيارة من تونس لمصر هذا بنات يحبوا يتشهروا، اما باش يوصلوا ينجحوا معناتها حالات نادره، معناتها صعيبة برشا دور الحكايه. معناتها شنو الصعب فيها معناتها؟ والله صعيبة كما أي خدمة في أي بلاد. معناها نتصور أنا في هوليوود مثلا أصعب برشا، ويمشيوا آلاف ويمشيوا ملايين، ومش الناس الكل تخلط باش تلقى بلاصتها ولا باش تمثل. هي فما c'est vrai كما قلت أنت، كي تبدا فما expérience من اللي في تونس ويبدا فما اسم، حتى كان هما ما يعرفوش، معناها حتى انت كي تبداش عامل، معناها حتى كان عملت 10 افلام في تونس، تمشي غادي وجه جديد مازال. Mais au moins عندك ما توري، عندك des خدمتك توري، عندك expérience نتاعك تنجم تعاونك. حاجة اخرى يلزم فما برشا للاسف. انا ننصح معناها اللي يحبوا يمشيو، pourquoi pas، ديما الواحد يفرح كي يلقى توانسة ناجحين في المجالات الكل، لكن يلزم تعمل على التمثيل. مش ينساو ساعات تمشي هي حليلتها وكل، ما تعملش حتى stage نتاع تمثيل، ما تعملش حتى des cours تاخذهم، تمشي غادي تتعلم اللغة بالكدا، تتعلم شوية تمثيل، ça c'est important. ومن بعد فما les castings، فما اللي تتعرف على المخرجين، تشوف معناها شنو هما الافلام، شنو المسلسلات، وتبدا تعمل ادوار. فما برشا يلقاو يدخلوا للمجال هذا لكن ما يقدموش، يقعدوا في niveau معين. وفما اللي نجحوا برشا bien sûr، وفما اللي ça dépend. كيما في تونس فما اللي ينجحوا، فما اللي علاش؟ خاطر فما يلزمك تقنع، باش تقنع جمهور مصري مستانس ليه 100 سنة بالافلام والمسلسلات وبرشا ممثلات وبرشا ممثلين. en plus تو ال concurrence ولات صعيبة على خاطر ويقول علاش احنا ماناش مش مساروه برك وتوانسه. معناتها يقول علاش لبنانيات وسوريات. علاش مش مصريه؟ معناتها لازم توريه كيما في الكره، joueur étranger لازم يكون خير من التونسي. Voilà، لازمك انت تخدم اكثر. مساروه خاطر يغيروا على رواحهم برشا. معناتها c'est normal باش يغيروا على رواحهم، خاطر ديما فما انت كان يجيو، كان جاي العكس معناها يصير وهما اللي يجيو لهنا تنقولوا احنا هنا علاش هما واحنا ليه وكل شيء. mais هما استانسوا على خاطر من قبل، من وقت صباح ووردة وفريد الأطرش وبرشا، مستانسين بالفنانين العرب يمشيوا لمصر، على خاطر هي البلاد اللي فيها صناعة سينما وفيها فن أكثر. لازمك تضحي برشا درة. انت معناتها قرايتك كملتها للاخر؟ اي، عملت DEA. DEA، علاش؟ خاطر un certain moment باش تقف ولا شنو؟ معناتها خايفة لا معناتها شنو؟ التمثيل domaine غدار برشا، علاش معناتها؟ والله انا من الاول كنت نخمم في التمثيل وكان هواية بالنسبة ليا، لكن bon معناها حتى mes parents الكل ils ont préféré que je fasse des études sérieuses entre guillemets، خاطر هما كانوا متخوفين من ال domaine هذايا نتاع الفن والسينما والمسرح، ويمكن يشوفوه domaine غدار زاده، surtout في تونس الحقيقه. وانا حسيت روحي مانيش باش نخدم في ال domaine نتاع قرايتي، حسيت روحي معناها توجهت اكثر للتمثيل، ونحب خاطر توا وقته، معناها مش نجي انا نخدم carrière اخرى ومن بعد كي نكبر نولي نقول نحب نمثل. donc توا يلزم il faut faire une carrière وكل شيء في وقتها. هكا يا اخي مثلت هنا، مشيت من بعد لمصر هكا. حتى امورك الشخصيه، معناتها الارتباط تو ممنوع حتى اللي تكمل معناتها؟ ليه مش ممنوع هو. لا، مش ممنوع. معناتها واش نقول لك، الحكاية هذوما الارتباط وكل هو مكتوب في الاول وفي الاخر. Bon c'est vrai من الاول انا كنت مأجله شوية الخطوة هذيك، على خاطر ما بين زوز بلدان ومشيت غادي ونحب نعمل carrière وعطيت اولوية لخدمتي اكثر، لكن ماهوش ممنوع حتى تعرف. معناها بالعكس، انا تفيانسيت وكنت نعرس وبعد bon. من بعد وقت اللي واحد جاب باش يمسلك الفن انت؟ والله ليه، ما مسليش الفن بكل. ما عندهاش علاقه. ليه ليه، فما برشا معناها نحترموا بعضنا برشا، ما صارش مكتوب وكها. مش على علاقتها، خرجت في جرايد بالعكس. به ليه، هما خرجوا. يلا باش نشوفوا درا تبع صاير في تونس ولا لا. باش نعطيك اقوال شهيرة تقالت الايامات هذه، قل لي تقال ولا تقال. مستعدون لارسال شعب كامل الى غزه، وزيره المراة قالتها ولا ما قالتلهاش؟ ناوي تبعثنا لغزة؟ الكل، تقعد وحدها هنا. معناتها احنا تجاوزنا مرحلة شعب فاد من الوزراء، تو وزراء فادين من الشعب، يحبوا يبعثونا لغزه. والله هما مش فادين، هي تلقاها معناتها تحب توري قداش à quel point احنا متضامنين مع غزه. تمشي هي تبعث معنا. voilà، اللي يحب يمشي يمشي، ما يحبش ما يمشيش. باكو شوكوتوم في الحبس ب 3000 وجازوزه ب 4000، احد سلفيين قال. صحيح. الجازوزه في الحبس اغلى من جازوزه في الشيراتون. اوتيل 5 étoiles. اغلى من جازوزه في الشيراتون. فضل شاكر: الفن وماله حرام ويغضب الله. اي، فضل شاكر. شفت النسخة الجديده؟ اي. اي، ليه فترة هكا تقلب شوي. قالت حاملي الشهادات العليا يساهموا في جني زيتون، عندهم اولوية في الانتدابات، قالها وزير التشغيل. هذوما الكل سمعت بهم. اي، تعرف المشكلة شنو؟ انه مش انه طمعنا برا جنيو زيتون تو تخدم، انه تطبيقيا ما نجمش يطبقها، لانه قانون الانتدابات، المجلس التاسيسي ودستور، ما ينجمش يبدلوا. لازمك تحط في ال CV جنيد زيتون. هو ساعات فما تصريحات، مع احترامي تو للناس الكل، ساعات فما تصريحات تحس اللي احنا ماناش دوله، معناها تحس اللي هكا الحكاية في قريه، في دشره، في معناها في محافظه، في حاجة كيما هكا، فهمت؟ معناها الدولة عندها هيبتها، فما قانون معين يحكم في الحكاية هذوما الكل، منظمين كيفاش. mais bon، اللي يحب يعطي تصريحات يعطي. ولاو معناتها تو السياسيين يعطيو. قبل كنا احنا الاعلاميين نتغذاو من تصريحات الفنانين، دره قالت في فلان وفلان قال. الحمد لله سيبتونا شوية كي سيبوا لكم السياسة وليتوا. تونس بلدي الثاني، تقالت ولا ما تقالتش؟ ديما تتقال هذيك. باهي. قريبا انتظروا عصفور سطح اثنين والنهضه ستمولني، قالها فريد بغدير ولا لا؟ صعيب ياسر، صعيب ياسر. وليت معناتها تو اليوم الفنانين انت ترى يعبر ولا ما يعبرش؟ مثلا في سوريا انت خذيت موقف مع جرائم بشار الاسد، ضد بشار الاسد والجرائم وغيره. اليوم ولاو الفنانين partagés. ما تراش كي تعطي موقف هكا مباشر تخسر شطر نتاع جمهورك، مثلا في سوريا ولا في بلاصة الفلانيه؟ معناتها الفنان لازم يعبر موقف direct ولا يلزم يحاول يكون دبلوماسي le maximum؟ هو لازم يكون دبلوماسي في المواضيع الكل، ما عدا المواضيع اللي كي ترى انت اطفال، معناها فروخ صغار قاعدين يموتوا، ما تنجمش تكون دبلوماسي وقتها، طز فيها دبلوماسيه. وكان فما واحد من الجمهور باش يتقلق من فنان ولا من حد باش على خاطره يجي ضد الظلم وضد العنف وضد قتل الابرياء، ما نجمش. صحيح فما برشا حاجات احنا ماناش فاهمينهم بالنسبة لسوريا، فما برشا خبايا ممكن تطلع من بعد، ممكن تطلع. فهي الحكاية ماهيش بشار ولا البعث ولا الارهابيين ولا طرف ثالث ولا طرف العاشر. الحكاية اللي انا يلزم الفنان لازم يدين اي اعمال قتل الاطفال اللي قاعد يصير، ولا شيء كبير، ولا غزة وسوريا والصغار اللي ماتوا في bus scolaire في مصر. شيء قطع القلب. معناها علاش واحد يوجع القلب، واحد كل يوم؟ في مصر en 2002 احمد مرسي وقتها صارت العباره، قال لازم حكومة كاملة تستقيل. اليوم شوف الدنيا، ولا هو يحكم وماتوا 50. وما حتى حد ما طرد وزير يظل. طرد وزير. وزير برك. انت نقدت حتى السيد منصف مرزوقي رئيس الجمهورية وقلت لازم يتصرف بصلاحياته، معناتها كما لازم معناتها. انا ما نقدتوش. انا قلت نهار اخر راجل بصلاحيات رئيس الدولة اليوم. راجل صلاحيات رئيس الدولة اليوم ما عنده صلاحيات، انت اللي تحكم. كيفاش انت كمراه تونسية مثلا مثلت برشا مسلسلات على راجل ما ياخذ برشا نساء؟ في العار مثلا لان ما تولدش خذا امراة اخرى، في الريان انت المراة الاولى، في الزوجة الرابعه. حصيله كيفاش تنجم معناتها كيفاش شنو شعورك كنت تتاقلم هكا مع حاجة طبيعية عندهم، راجل خذا زوز، خذا ثلاثه، مراة تونسيه، تبدا عامل عليهم جو في ال tournage، تقول لهم احنا في تونس يا حسره؟ bien sûr، احنا في تونس معناش، هما يعرفوا. ديما ديما حتى في البرامج كي يستضيفوني ولا في الحوارات ديما نقول لهم اللي في تونس ممنوع، ويعرفوا الحكاية هذه. لكن هو في كل الدول العربية. ليه ممنوع؟ ده ضد شرع ربنا يعني، شو تجاوب؟ نجاوب اللي شرع ربنا قال على ان تعدلوا، ومن بعد قال لن تعدلوا، واحنا الكل نعرفوا الايه هذيا. اشترط العدل واشترط هو تعدد الزوجات جاي في contexte معين، اللي هما كانوا ياخذوا في نساء sans limite، معناها قبل الجاهلية على بعضه، بخلاف ما ملكت ايمانكم وذاك الكل. donc هو قننها، خليها maximum اربعه، هي كما تقول انت سياسة المراحل، فهمت؟ لكن في نفس الوقت فما ضرورات، ساعات فما ظروف معينة تستدعي اللي باش ياخذ المراة الثانية ولا حاجه، يلزم bien sûr الاولانية تكون موافقه. كان الاولانية مش موافقة ما عندوش حق normalement. et en plus لازم يعدل، وهذه حاجة معروفة ما عند الناس الكل اللي العدل صعيب ياسر ياسر ياسر، حتى كان يعدل في كل شيء في. قلبه ما ينجمش يعدل، ما ينجمش يحبهم كيف كيف، كل شيء كيف كيف. En plus pour la femme c'est très difficile، c'est dégradant. معناها باش تكون، انا كي عملت مسلسل العار والريان، الريان c'était دور نتاع واحدة موجودة بالحق، خاطر احمد الريان شخصية موجودة من الواقع، donc هذاك الدور المراة لازمني نعملها كيما اللي موجوده، donc اديت الشخصية هذيك، تالمت برشا للالم نتاعها، ما حسيت بها وقت اللي le sentiment نتاع مراة راجلها ياخذ مراة اخرى واثنين وثلاثه. العار على خاطر هي ما تجيبش صغار وكل شيء. في الزوجة الرابعة كي تعرض علي قلت لهم انا الموضوع هذا عملته ياسر، ما عادش نحب نعمل. قالوا لي لا، شوف الدور هذا. لقيت الدور complètement différent، معناها عملت الدور اللي هو العكس، النموذج اللي هي ترفض تعدد الزوجات، اللي هي تفيق الزوجات الاخرين على رواحهم واللي انتوما راكم غالطين، راهو هو يعامل فيكم معاملة غالطه وكل شيء. المراة المثقفه المحاميه اللي تدافع على حقوق المراة وكل هذا اللي عجبني في الدور اللي فيه un discours différent، في un discours اقرب للمراة التونسيه. درة، وقتاش راجعه لمصر؟ راجع بعد نهار الجمعة. نهار الجمعة، OK. يعطيك الصحة درة، نورتنا اليوم. ميرسي. شكرا ليك اللي نورتنا الليلة في لاباس. تصفيقة كبيرة على درة. صحة درة. Merci beaucoup. يعيشك. قبل ما نكملوا نعرفوا اللي صارت قمة عربية نهار السبت للرد على العدوان الإسرائيلي على غزة، والمرة هذه الزعماء العرب كانوا زعماء مش كما قبل، كانوا زعماء قويين برشا. هذه هي الندوة الصحفية للزعماء العرب مع محمد العربي المازني. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد أن اجتمعت اللجان المنبثقة عن الهيئات والناتجة عن الاجتماعات المواكبة للجلسات الناتجة عن المشاورات التي أفرزتها المداولات، فأننا خرجنا بالقرارات التالية. أولا، نحن القادة العرب انتهى عهد التنديد وبدأ عهد الفعل والعمل. أكرر، انتهى عهد التنديد وبدأ عهد الفعل والعمل. تصفيق. وهذه هي القرارات. لقد قررنا إنتاج فيديو كليب الحلم العربي 2 بمشاركة أبرز الفنانين العرب، وعلى رأسهم فوزي بن قمرة وكلاي بيبي جي، وفي صورة مواصلة إسرائيل للعدوان فنحن مستعدين لدعم إنتاج فيديو كليب لجلال بريك لمزيد السبان لإسرائيل. وقد قررنا توسيع وتهيئة شارع فلسطين ومنع الشاحنات الثقيلة من المرور، وقررنا رفع قضية بكمال الطيف بين قوسين تصفيق. وسنضع في كل ولاية شارع اسمه شارع غزة. وقررنا مادام نحن نقرروا الرفع في أسعار الحليب وحتى حد ما يسني علاش. قررنا نحن زعماء العرب نعملوا عين رات وعين ما راتش من اللي كانوا الزوز ما يراوش. نحن العرب نحن حارسين كل الحرص على أن نحصر كل الحصار ورفع المحاصرة على حصرات ويا حصرة. هذا غيث من فيض وقطرة من بحر. نحب نقول إسرائيل من أنتم؟ وقتها جات إسرائيل هذه؟ وقتها جات؟ وأننا سنقاوم، نعم سنقاوم، ونقول لإسرائيل نحن قادمون قادمون بين قوسين تصفيق. قال إيه صفق. إن عرب اليوم ليسوا عرب الأمس، وأن تونس اليوم ليست تونس الأمس، وأن بنات تونس اليوم ليسوا بنات تونس الأمس، وأن خبز تونس اليوم ليس خبز الأمس. نحن ثورة حتى النصر، نعم ثورة حتى النصر، وحتى كان ما خلطناش النصر نخطو المنار والمنازل، ما قلقناش. وأنا نقول لكم من توا، وها هاي شلاغمي نحاها، كان ما نربحوش فلسطين، نحرر فلسطين ونحي شلاغمي حتى الموت، حتى الموت، نعم حتى الموت.